شوفوا البنات كيفاش جاتنا الجينواز ديالنا وكيفاش جاتنا la bûche، جات رائعة رائعة البنات. شو كيفاش جات، وهنايا فاش درت لها في السقا السقيل جات على شكل ثلج، la neige. شو كيفاش عبرت لينا على l'hiver. شوفوا البنات كيفاش جات رائعة وبالشوكولات جات روعه. يا الله البنات، بسم الله نبدا الفيديو وما تمشي لكم حتى لقطه. السلام عليكم يا احلى المتتبعين، نتمنىكم تكونوا بصحة جيدة وبالف خير. اليوم غادي نشارك معكم la bûche بطريقة سهلة وفي متناول الجميع ومقاديرها كاينين في كل بيت. بسم الله، عندي 4 البيضات بحرارة المطبخ، عندي خمارة وحده levure chimique، عندي arôme vanille اما ال sachet اما هاد arôme vanille على حساب اللي كاين في الدار. عندي 5 المعالق، عفوا 5 المعالق ديال الدقيق ديال la farine. بهاد المعلقة البنات باش عبرت، راني عابراهم بهاد المعلقة باش عبرت. 5 معالق ديال السكر حبيبات بهاد المعلقة نيت، بنفس المعلقة بنفس cuillère كتعبروا. بسم الله، عاد نديرو البيض هو الاول، قبصه ديال الملحه، عاد ندير معلقه صغيرة ديال vanille او ال sachet ديال vanille. نضرب الكل جيدا. نضربوه مزيان تيتضاعف الحجم ديالو. عاد نضيف البنات سكر حبيبات، 5 المعالق، 5 cuillères ديال سكر حبيبات، ونعاود نضرب مزيان تنطلعو تيضاعف الحجم ديالو، تيولو اللون ديالو مغاير. شوفوا البنات راه ضاعف الحجم ديالو فاش كيتكتب فيه بحال هكا، شوف كيولا بحال هكا، عرفوا بان راه طالع مزيان وناجح. النجاح ديال الجينواز ديالنا هو البيض في الاول طلعوه مزيان تيضاعف الحجم ديالو ولا crémeux. من بعد البنات عاد نضيف الدقيق. البنات صافي حيدت الضراب الكهربائي، درت ال fouet، درت الدقيق غربلته. هنايا الخماره، وعاد نهبط من التحت ندور الفوق باش ما يهبطش لينا البيض. هنا البنات من بعد ما خلطت جيدا، هنايا البنات هاد العملية كتعطينا الجينواز ديالنا كتجي رائعة. هنايا عندي 2 معالق بنفس المعلقة اللي عبرنا بها، 2 معالق ديال الزيت النباتية، غناخذ ثاني 2 معالق ديال الماء من الروبيني عادي، ونخلطهم مع بعضياتهم تينسجموا، وعاد نضيفهم الخليط ديال الجينواز. من بعد ما خلطتهم مع بعضياتهم ينسجموا، عاد نضيفهم على الخليط ديال الجينواز. وكنبقى نخلط من تحت لفوق كما العادة. وفي هذه الاثناء البنات درت الفران يسخن، خاص يكون سخون مزيان عاد ندخلوا الجينواز ديالنا. هنا ال moule ديالي درت ليه papier cuisson. من بعد ما درت شوية الزبدة كما تتبان لكم، كديروا واحد شوية الزبدة باش تشد لكم الكاغيط باش ما يبقاش يتحرك. وعاد نفرغ عليه المكونات ديال الجينواز. من بعد ما قاديتها عاد نخلي الفران تيسخن ليا مزيان وندخلها الفران من 10 دقائق حتى 12 دقيقة. ما تخلوهاش مجرد كتبان لكم جينواز ديالكم نشفات صافي طفوا عليها البوطه باش ما تجيش ناشفة ما تبغيش تناليكم ما تبغيش تصايب لكم هي هذيك. من بعد ما طابت البنات جينواز خليتها شوية بردات، وعاد نشدها ونخليها تبرد ليا مزيان. عاد نطويها بحال هكا. هانتوما البنات باش تعرفوها ناجحة كطوى، تقدروا ديروا بها اي حاجة ما كتقطعش. غنطويها كاملة ونديرها في الثلاجة تبرد، من بعد ندير لها كريمة ديالها. من بعد البنات ما درت الجينواز ديالتي تبرد، عاد نديرو la crème، نصيبو la crème. عندي كاس ونص ديال الحليب، وعندي هنايا la crème chantilly كما تتبان لكم. عاد نضربها بالضراب الكهربائي مزيان البنات. الحليب راه بارد مزيان، كنديرها في ال congélateur. هادو ديال الضراب الكهربائي حتى هما راه كديرها في ال congélateur باش يكونوا باردين مزيان، وباش فيسع تطلع لينا الكريمة ديالنا. هنا البنات راه درت كاس ونصف بالكاس ديال العنبه من طبيعة الحال. هنا هاد ال sachet ديال شانتيي فيها 100 غرام، 100 غرام. عاد نطلعها بالضرب الكهربائي من طبيعة الحال، هذه ما كنتش مدخلاها مزيان، عاد نصايبها. اعتذر، طلعتها البنات مزيان كما تتبان لكم. فاش تكون طالعه بحال هكا واقفة الكريمة ديالنا هي هذه. غير الحليب خاص يكون البنات في الكريمة، فاش تبغوا تصاوبوا الكريمة شانتي الحليب يكون بارد مزيان. درتو انا في ال congélateur باش فيسع، وهادو تما درتهم في ال congélateur باش فيسع يطلعوا عليه الكريمة. هنا البنات شديت الجينواز خرجتها من الثلاجة من بعد ما بردات مزيان، عاد نحيدها نقطع هاد الجوانب، نقطع هاد الجوانب كلهم نقادهم، وعاد نسقيها بالحليب. خديت الحليب وعاد نسقيها غير شوية بحال هكا، اما سقوها بالحليب اما سقوها بال sirop اللي كنصايبوه بالسكر والماء والحامض citron. لكم اختيار في السقوه ديالها. فاش نسقيها عاد ندير كريمة. شوف الكريمة ما شاء الله كيفاش طالعه ما شاء الله. عاد ناخذ النصف ديالها نديرو هنا، والنصف ديالها عاد نضيف عليه الشوكولات، باني درت نفس المقادير لواحد جينواز بالشوكولات. هنا البنات من بعد ما درت لها الكريمة عاد نبدا نلف فيها. هنا البنات من بعد ما صايبتها درتها بسيطة، ما درت فيها لا فواكه لا les fruits، ما درت فيها لا لوز لا والو، درتها بسيطة في متناول الجميع. ديما معكم غير بشي حاجة اللي بسيطة وسهلة ويقدر ينوض يديرها اي واحد. نوض نصايبها لوليداتي ساهله. هانتوما البنات كيفاش تجي غزاله، والجينواز ما محناتني ما والو، ما تقطعات ما والو. دابا عاد نجمعها وعاد نديرها في الثلاجة باش تشد ليا مزيان، نديرها في ال congélateur حتى تشد ليا مزيان ونكمل لها التزيين ديالها. هنا البنات من بعد جينواز ما بردات، شدت la crème خديت منها اللي درت بها la bûche ديال الشكلاط ونصها هي اللي خليت هو هذا. عندي هنايا بالنسبة للتزيين تيبقى اختياري دائما. عندي اللوز effilé حمرته شوية، هنا عندي ال noix اي الكركاع. هنا البنات الاضافة اللي عاد نزيدها وكتجي غزاله هو هاد la crème de marron. هاد la crème de marron البنات شريتو من Galeries Lafayette من باري، ديال البلوط، marron هي ديال البلوط، البلوط اللي معروف هنايا عندنا. هذا la crème ديالو كيعطي واحد le goût، واحد le goût عفوا واحد le goût كيجي زوين بزاف. المهم عاد نخلطو مع la crème ديالنا وعاد نديرو الفوق ونكمل باش ندير تزيين. هنا البنات من بعد هي هذه la crème، هي نوريها لكم، هي هذه. دابا عاد نخلط الكل، عاد نخلط هذيك la crème de marron وكنخلط la crème ديالنا la crème chantilly. من بعد ما كملت التزيين البنات حاولت ما درتش les noix، بدلت درت سكر glacé، بان كتعبر على l'hiver وكتعبر على la neige، جاتني بحال هكا احسن. هنا هاد الوريدات راه درتهم بالشوكولاط، وهنايا هادي ديال الشوكولاط. حاولت باش نديرها بان la bûche هي جذع الشجرة، بان القصة اللي بداو بها الاوروبيين كيفاش بداو تيديروا la bûche، فاش درت عليها البحث وفتشت على الاسباب كيفاش ولات هذه la bûche، بانهم هي كانوا تيشدوا جذع الشجرة. المهم نعاود لكم هذه القصة وقريتها و je suis sûre بان راه صحيحه. كانوا تيشدوا في الحفلات ديالهم، عيد ميلاد ديالهم، كان تيشدوا الاشجار جذع الشجرة وتيقطعوا وتيخو عليه الشراب وتيحتفلوا به بحال كيشعلوا النار. صراحة ما كنديرش هادشي، مجرد بغيت نشاركو معكم وصافي. بغيت نشارك معكم كيفاش كندير لهم انا. ايوا المهم هذا هو جاني بحال جذع الشجرة بحال هكا، ودرت هاد الوريدات، هانتوما البنات كيفاش جاو، ودرت اللوز effilé في الجناب، جات بحال هكا غليظة من هنا رقيقه من هنا. هو هذا جذع الشجرة كما كيمثل la bûche، كيفاش كيبغيو يديروها هما، كيفاش كيبغيو يصايبوها هنايا الفرنسيين. هذه درت لها سكر glacé، هانتوما البنات كيفاش جات غزاله، وانا عاد نقطعها معكم ونشاركها معكم، وتبارك الله جات رطبه رطبه البنات. غير تبعوا الفيديو من الاول الى الاخير، جات زوينة. بالنسبة للجينواز ديال الشوكولات راه بحالها، غير هنا 5 المعالق ديال الدقيق، وهنايا درت 4 المعالق ديال الدقيق ومعلقة كبيرة ديال الشوكولات بودغ من النوعية الجيدة. البنات انا عاد نشارك معكم، عاد نقطعها وكتشوفوا كي جات، راه جات روعه روعه البنات، جات زوينة بزاف وصراحة كتشهي. يلا البنات شوفوا كي جات رائعة رائعة رائعة. شوفوا كي جات، شوفوا عاد نبينها لكم من هنا. شوفي هاد la bûche اللي ب vanille جات زوينة بزاف وخفيفة خفيفة ولذيذه البنات ما شاء الله. هانت البنات كي جات روعه وخفيفة، يا سلام. هاكي بنتي راه عجباتها عجباتها، حمقاتها حمقاتها، من قبل هي مقابلاني امتى نقطعها، ها هي كتقول لكم لايكي لايكي. صراحة جات واعرة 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 البنات. ها شو كي جات غزاله ما شاء الله. وبالنسبة ديال الشكلاط هانت البنات كيفاش جات زوينة. بغيتو ديروا فيها حبيبات شوكولا، بغيتو ديروا فيها اي حاجة، جات لذيذة لذيذة، جات زوينة بزاف. ونتمنى لكم خير والتوفيق. ما تنسونيش من like و le commentaire، بارطاجيو الفيديو باش تعمل فائدة. مع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله، في امان الله.